واتقوا الله فإن التقوى مئات الحسنات وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين وعليكم بمراقبة الله تعالى فلا تكونوا من الغافلين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أيها الأحباب الكرام، إن يومنا هذا يوم عيد الأضحى وهي يوم الفرح والسرور وهو يوم العفو والغفران وهو يوم الفلاح. وقال عليه الصلاة والسلام: سمنوا ضحاياكم فإنه متاع على الصراط وشعارها وأزلافها وبأجزائها كلها، وإن الدم ليقع من الله بمكان. في إن اليوم يوم الفرح والسرور، ولكن لمن الفرح؟ فرح للذين يقومون فرحهم المسلسلات الحرام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. أحبابي في الله، نحن صدق الخليل الرحمن الذي قدمت اسمه وما له وطعامه للضيفان وولده للقربان. أما بعد، فيا أيها الناس، إن الدنيا دار بلاغ والآخرة دار قرار. إن الدنيا دار الغرور، إن الدنيا دار الفناء، والآخرة دار القرار والسرور ففيها حييتم ولغيرها خلقتم كما